السلام عليكم. يعني بيعرف انه انا كل خميس بفتح انترنت، بيعرف انه انا اليوم فتحت على قناتي كانوا 17 مشترك، اليوم فتحت لقيت 20 مشترك، انا وتريتشرز جيمر. كنا بدنا هو اليوم يوم التسجيل، بس انا وتريتشرز جيمر كنا بدنا نسجل فيديو لانه وصلنا لل20 مشترك. شكرا شكرا. اليوم رح نلعب اللعبة يلي بعتقد عشان هيك حطيتولي لايكات حطيتولي، واللي هي عشان ما يحطوا لك لايكات، واللي هي واللي هي واللي هي واللي هي واللي هي عصفور. هي تسترجع الذكريات. تتذكر ما لعبنا وقتها كان عم بيساعدنا، وقتها كان عم بيساعدنا HHM Gamer. هلا صار عنده قناة حسن بنانا ميوزك. فيلا اليوم رح نلعبها easy. بتقلي حتظهرونا وهتظهرونا هتظهروا ولا ايه بخعة دايما تعليق. طيب يا طيب بس امشي. نحن صرنا عاملين بالقناة 38 فيديو. لا انا خبطت هلا. لا لا 5%. خسرنا. بس حنلعب 3 round. لا لا شو 3 round؟ لا لا يا رب تجيبها. لا حتسبقني حتسبقني. لا لا لا. oh my God سبقني بشوي. طيب ما فيناش نكفي بالفيديو كتير، ف نعم حنوقف الفيديو. بس دقيقتين صراحة أول مرة بسجل فيديو بس بيكون دقيقتين. أنت ربحت علي. ربح علي تريتشرز جيمر. والعقاب هو كف. اضرب. أو سمعتوا الكف؟ إذا سمعتوه حطوا like. ماشي. شكرا شكرا على 20 مشترك. إن شاء الله بنوصل what ان شاء الله بنوصل لل 30 مشترك ولا ال 40 ولا ال 100 ولا ال 100,000 ولا المليون ولا ال 10 مليون ولا ال 100 مليون ولا لكل الارقام اللي بتقدروا توصلوا لنا اياها. ان شاء الله بتوصلونا للارقام. اليوم انا اليوم هلا بقى صار كتير وقت فاتح قناتي، بدي اشوف مين كاتب لي تعليقات. ام لقيت 20 مشترك، يعني شي خيالي، مش خيالي كتير لانه كانوا 17 زادوا 3. مين اللي زادهم للثلاثة؟ ماشي ف bye، حطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس كرمال يوصلكم كل جديد، و bye.